بدا في الأفق نور محمد كالبدر في الإشارات عند كماله نشر السلام على البرية كلها وأعاد فيها الأمن بعد زواله. لما بدأ في الأفق نور محمد كالبدر في الإشراق عند كماله واخضر وجه الأرض ليلة وضعه وانهل كل الغيث باستهلاله نشر السلام على البرية كلها وأعاد فيها الأمن بعد زواله. وأقام شعبا صلى الله عليه وسلم عاش طول حياته متخبطا في جهله وضلاله. هذا لا يسقط في مهاوي شركه ويذوق طعم الموت من أهواله حتى أتته من الرسول هداية فكته بالتوحيد من أغلاله. لا تحسبوا بالبطش قوم شعبه لا تحسبوا بالبطش قوم شعبه أو قاده للحق فوق قتاله. أخلاق صلى الله عليه وسلم أخلاقه غزت القلوب بلطفها قبل استلال سيوفه ونباله. يا أمة الهادي أقيموا شرعه وتمسكوا بحرامه وحلاله وتعلموا منه النضال فإنما سر النضال حق سر نضاله. قرآنكم فيه السعادة كلها والعز كل العز تحت ظلاله. اللهم ردنا إلى ديننا ردا جميلا وانصرنا به على أعدائنا يا يا صاحب الخلق العظيم تحية في جو صبابة واله. صلى عليك الله جل جلاله وحباك سابغ فضله ونواله.